شاهدوا هذا الشخص كيف أنقذ هذا العصفور من الموت المحتم. كان هذا العصفور عطشان جدا يا أصدقائي، وقام الشخص بإنقاذه وأسقاه الماء وتنشط هذا العصفور. إذا هذا الشخص عمل شيء جميل، ضع لايك للفيديو واشتراك للقناة. وأصدقائي دعونا نكسب الصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وأذكروا الله بالتعليقات يا أخواني تعاطفوا مع الحيوانات فإنها روح مثلها مثلكم. شاهدوا هذا الشخص كيف تعامل مع هذا العصفور المسكين، كان يصارع الموت يا أصدقائي فقام بإسقائه الماء. تعاطفوا مع الحيوانات يا أخوان، تعاطفوا.